السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال دايما. قبل ما نبدا الفيديو بتاعنا هنذكر الله، الا بذكر الله تطمئن القلوب، لا اله الا الله وحده لا شريك له. النهارده الفيديو بتاعنا مهم جدا جدا، وقبل كده نزلنا فيديو الوقايه من امراض الشتاء او فيروسات الشتاء اللي ان شاء الله مش هتصيب حد فينا، وان شاء الله مش هتصيب طيور حد ومش هتخسر حد باذن الله. ناس كتير جدا جدا بتشتكي الفراخ بتيجي عندي في اول الشتاء وتبدا تموت. ناس كمان بتقول الفراخ اول ما بتبيض بتموت. كل الحاجات ده باذن الله هيبقى حلها سهل وبسيط جدا لو بداتوا معايا من اول البرنامج اللي هنبداه للفراخ باذن الله. زي ما عدينا الشتاء اللي فات، وناس كتير جدا جدا عدت معانا الشتاء اللي فات وقالوا لي ان اول مره الفراخ بتاعتهم ما تتعبش وما تموتش في طول فتره الشتاء ده. باذن الله ده اللي هنعمله النهارده. انا قلت لكم قبل كده ان عشان نحافظ على الطيور لازم نقوي المناعه، يا اما هنستخدم تقويه مناعه حاجه كده يعني هتجيبوها من البيطري، ادويه يعني او كيماويات، يا اما هنستخدم روافع مناعه طبيعيه. ناس كتير قالوا نزل لنا روافع المناعه الطبيعيه، والنهارده باذن الله هناخدها. روافع المناعه دي مش حاجه واحده، دول كذا حاجه يعني هنشتغل عليهم. هنتكلم دلوقتي كده وهنقول ان طول ما الفرخة عندك مناعته قوية او الفرخة عندك مناعتها قوية، طول ما انت كده في امان، وفراخك هتبقى قوية جدا مش هيصيبها او يأثر فيها اي فيروس يدخل عليها. تمام. ناس كمان في سؤال مهم جدا جدا، ناس تكلمني وبتقول لي هو بصوا الفرخة والديك مع ان دي فرخه وده ديك، يعني ما اعرفش بيضربوا بعض ليه. وده طبيعي جدا على فكره في الفراخ البلدي. ناس كتير بتقول لي ده احنا لو احنا ادينا امصال وادينا امصال يعني من امصال الفيروسات او لقاح عشان الناس اللي ما بتعرف، او التحصينات، ممكن الفراخ بتاعتنا يصيبها فيروسات. بصراحه ممكن الفراخ يصيبها فيروسات، لكن بنسبه قليله جدا جدا. يعني ايه يعني؟ طبعا الفراخ واخده مناعه من المصل مره، واخده مناعه تانية من المصل، فصعب جدا هو يصيبها فيروس، لكن معرضه وممكن يصيبها فيروس. ممكن تبقى متحصنه واخده تحصينات واخده تحقينات ويدخل دور الفيروس عليهم فيصيبهم. بيبقى ايه السبب؟ ان مناعه الطيور عندك قلت، التغذيه عندك مش سليمه او مش صحيحه، يعني مش مغذيهم كويس او التغذيه مش صحيحه، فالمناعه بدات تقل. الفراخ عندك مثلا انت محصنه اي نعم من الفيروسات، لكن عندك فراخ مثلا بيجي لها نزله برد شديده، الفراخ انت مش ظابطه البيئه بتاعتهم او الحراره بتاعتهم، الحراره دايما عندهم مثلا عاليه، فالفرخ بيجيله دور برد، المكان تحتهم مش كويس، الاكل اللي بياكلوه تغذيته مش سليمه، فدايما تلاقي عندهم كوكسيديا، عندهم اسهال، عندهم صعوبه في التنفس. كل الامراض البكتيريه دي اللي بتعمل الفيروسات اللي تضعف المناعه وبتقلب بفيروس. بتضعف المناعه يعني اهم ما بنقوله دلوقتي ان احنا نقوي المناعه بتاعه الطيور. خلاص احنا اللي حصن وده امصال ادى، واللي ما اداش هيمشي برافع المناعه. عايزين ندخل رافع مناعه طبيعيه، مش عايزين نشتري بفلوس ومش عايزين نكلف. رافع المناعه الطبيعي هيديني نفس البيطري، هيديكي نفس الادويه، وكمان حاجات طبيعيه جدا جدا ما فيهاش كيماويات يعني تضر او تتعب الفراخ لو ذبحناها او تتعبنا احنا شخصيا. هنجيب اي خضار او فواكه احنا بنستخدمه لرفع المناعه، وهنستخدمه للطيور مره او مرتين. يعني هنغير، مش النهارده مثلا انا عندي البرتقال فيه فيتامين سي فانا كل يوم هديهم برتقال، لا. عندك برتقال عايزه تقطعيه او تعصريه في الخلاط وتضيفيه على الميه بتاعتهم، حلو جدا جدا وبيرفع بيقوي المناعه، بيرفع فيتامين سي، ولو طالما فيتامين سي اترفع فبيقوي المناعه معانا. انما الوصفه بتاعتي النهارده مش برتقال، الوصفه بتاعتي كلها فيتامين سي وحاجه اتكلمنا عنها قبل كده. كمان عايزه اقول لكم ان رافع المناعه الطبيعيه اللي بتيجي من عند البيطري او بتيجي من الصيدله البيطريه هي مجموعه من الفيتامينات بتدخل في الجسم فبترفع مناعه الفرخ، بيبقى فراخك صحيحه جدا لانهم اخدين مجموعه الفيتامينات دي. فالفراخ والطيور عندك بتبقى صحيحه جدا. احنا هنرفع المناعه النهارده بمكون او وصفه. فزي ما قلت لكم ان
رفع المناعة ده بيبقى مجموعة من الفيتامينات بتدخل جسم الطيور فبتقوي المناعة وبترفع المناعة. النهاردة عايزين ندخل مجموعة الفيتامينات دي. مجموعة الفيتامينات دي موجودة في كذا حاجة من الخضار والفاكهة. اولا انا لما قلت لكم نضيف قبل كده الفلفل الاحمر والشطة، ثواني، زي ما قلت لكم لما اتكلمنا قبل كده وعملت لكم وصفه البنجر والفلفل اللي يعني كل اللي جربها كلمني وقال لي والله جابت نتيجه هايله مع الفراخ عندنا، وبداوا يجيبوا انتاج بيض عالي جدا. كانت حاجه حلوه قوي. ليه انا دايما بقول بلاش الشطه ونخلينا في الفلفل؟ لان الشطه جافه فالفيتامين بتاع الفلفل بيبقى خلاص اتجفف او طار من الفلفل لما بيبقى بيتعمل شطه او بينشف. انما الفلفل الطازه ده دايما بنلاقي فيه مجموعه فيتامينات حلوه جدا. فيتامين سي ده المفروض ما نعرضوش للشمس او للنار لانه بيتكسر، فاحنا مش هنعرضه النهارده. هنحط فلفل طازه. عايزه اقول لكم ان الفلفل الاحمر والفلفل الاصفر وكمان الفلفل الاخضر فيه فيتامين سي عالي جدا، حلو جدا، مغذي جدا. ده اللي هنعمله النهارده. انا جايبه النهارده 1.5 كيلو فلفل، قسمتهم على مرتين، خليت 1.4 كيلو دلوقتي. هخلطه ونقطعه دلوقتي معاكم ونحطه لهم. حاجه بترفع المناعه وحاجه طبيعيه جدا وحاجه احنا ما خسرناش فيها فلوس. ده الفلفل الشطه والفلفل البارد. مش هحط كله بارد، انا هحط الفلفل البارد ده. انا معايا اهو في الكيسه كمان. انا جبت 1.5 كيلو ب5 جنيه، مش حاجه غاليه يعني. 1.5 كيلو ب5 جنيه. انا عشان كميه الطيور عندي كبيره فانا هحط 1.4 كيلو مره واحده. لو انت عندك كميه الطيور مش كبيره، قرنين 2 بس كفايه جدا. قرنين فلفل بس كفايه اهو. جايبه كمان شويه شطه هحطهم لاني متعوده كل يومين او كل 3 ايام او مرتين في الاسبوع بقطع قرنين فلفل شطه وبقصهم وبحطهم للفراخ عشان يقتل الديدان ويقتل البكتيريا ويقتل الفيروسات وكمان ينزل الدهون عند الفراخ اللي بتبيض. فانا متعوده اجيب كده كل يومين قرنين او 3 قرون فلفل واقصهم بالمقص قطع صغيره واضيفهم فوق الاكل للطيور. تمام اهو. انا دلوقتي هقطع الفلفل الاخضر بس قطع صغيره وهضيفها للفراخ. هو طبعا بعد الفراخ بتاخد اهي، تاخد الشطه اهي وتجري بيها. اللي بيشوف واحده بياخدها ويجري بيها، هي حراقه جدا جدا. فانا هضيف الفلفل ده مع الفلفل ده دلوقتي، هنقطعه وهنقصه ونحطه للفراخ دلوقتي حالا. انا هقصه بالمقص كده. ده فيتامين سي بيقوي المناعه. مش فيتامين سي بس اللي بيقوي المناعه عشان الناس اللي فاهمه غلط. فيتامين سي بيقوي المناعه وفيتامين د وفيتامين ب ومجموعه فيتامينات كامله بتقوي المناعه. ده لتقويه المناعه ممتاز جدا جدا. بيزود جسم الفراخ وفيتامين سي. طبعا كل ما فراخك تبقى ما عندهاش انيميا، ما عندهاش نقص فيتامينات معينه في جسمها، بتديكي اعلى انتاج واعلى تحويل اوزان ليهم. الفيديو بتاعنا النهارده كان بسيط جدا، وانا متعوده لما بحط اي حاجه او بعمل اي حاجه للطيور لازم اصور لكم فيديو عنهم واقول لكم انا بعمل ايه وبجيب ايه وبحط للفراخ ايه. انا بس مستنيه حد يجيب لي مقص عشان اقص الفلفل عشان لو رميته كبير. بصوا الشطه حتى الحمام اكل من الفلفل الشطه دلوقتي اللي انا رميته ليهم. عايزه بس اجيب، بصوا اهو، انا بس عايزه اجيب مقص واقصه، بقصه حتت صغيره بيبقى زي الحبوب كده زي الذره عشان يعرفوا الفراخ تاكله، ما يبقاش كبير عليهم يقطعوه مع بعض وما يعرفوش ياكلوه اهو. هقطع شويه هنا وهقطع شويه للبط الصغير اللي جوه وهقطع وهقص شويه صغيرين كده. الحمام كمان عندي بياكل الفلفل. لما اقصه كده باذن الله وارميه عند الحمام جوه هتشوفوا الحمام بياكل الفلفل ازاي على حسب ما بتعودوه يعني. يا رب الفيديو يكون عجبكم النهارده. لو عجبكم الفيديو اضغطوا لايك وشير وسبسكرايب للقناه. اشوفكم فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.